Bonjour صبايا، اليوم بدنا نعمل صينية كاستر، بدنا نفاجئ ماما. ماما نزلت عند حماتها عم تعمل صبحية هي وسلفتها، ونحن بدنا نعمل لها صينية كاستر. بدنا نبلش. بدنا 6 كبايات مي، لكل كباية مي بدنا ملعقة كاستر كبيرة، وبدنا معلقتين حليب كبار، وكمان ملعقة سكر، وهيدا معلقتين حليب كبار، ملعقة سكر، ونفس الشي بنكفي 6 كبايات نفس هيك. هيك صاروا جاهزين معنا، بنحطهم على النار ونبلش نخلط فيهم. بنبلش نحط بقلب البسكويت لنكون حضرنا الطبق الثاني البطاطا. حطيت 6 كبايات مي، كمان لكل كباية مي بدها ملعقة كاكاو. هلا أنا هون عندي الكاستر هو فيه كاكاو، يعني أنا ما حطيت كاكاو. وكمان بحط معلقتين حليب، والسكر حسب الرغبة. أنا قلت هونيك إنه كل كباية مي بدها ملعقة سكر، رجعت حسيت إنه خفيف سكر، رجعت زدت شوي. هونيك بالكاكاو نفس الشي، والكاكاو بيكون مر فبده أكتر من 6 معالق سكر. انتو حسب ما بدكم، 8 10 قد ما بدكم. وهلا هيك عنا آخر طبقة الشوكولا، بنمدها على كل الصينية. بنكون خلصنا لليوم صينية الحلو اللي فاجأنا ماما فيها. وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا like و subscribe للقناة.